قوم. والله كنت بسوق اليمعة قاعد اتمشى بشتري هارد ديسكات قديما، وشريت بعض الهارد ديسكات ورديت البيت، يعني لا ابي امسحهم وبستخدمهم حقي. وانا قاعد امسح عشان اشوف فوتج قديم وتمثيل كان ففجأة وانا ابي امسح دش بنتي وتقول لي ليش تمسحهم هذول مشهورين قلت لها ما اعرفهم، يعني انا من هذول. يعني لما شفت العمل هذا ذهلت وصعقت يعني صراحة، وانصدمت من بنتي انه شلون وصل لها هذه الفيديوهات القبيحة. اليوم جايين أمام هذا المنزل المتواضع في منطقة طليطلة. هذا المنزل عفواً هلا جايين على أساس مقابلة مالت شنياني مو؟ لا بس احنا ما نسوي مقابلات. عفواً ما تعرف النجار؟ حمد؟ إيه حمد. ليش انت مكلمه؟ إيه دمي شيء والله ما ادري. هم قالوا لي على اساس ما يحبون المقابلات بس ما توقعت لهالدرجه. انت جمر يا اخي اطلع لا تصور. ما وافقت على كذي يا النجار، ما وافقت على كذي يا اخي، قايل لك هذا مكان شغلي. لا بس ما كنت واحد يعني. انت تبي مقابله صح؟ ايه زين. قول قاعد اسمعك قول. مقابله على اساس الحين نجار قاعد هناك بالمحميه هنا. لا بس ذكرت يا عمي. بس اقطع. سلام، وين بابا نزار؟ He's going gym. جيم؟ Yeah. هو ما كانش فيه دوكيومنتري اصلا، يعني هو كان الموضوع ما فيش ماتيريال، يعني ما فيش ماده ان هي ممكن تكمل وتبقى فيلم دوكيومنتري او كده، يعني لانه ما فيش اي مقابلات كملت، ما فيش حد قال حاجه، وما فيش حد قال حاجه بالضروره معناه انه ما فيش فيلم. من وين جبتوا افكاركم، يعني الهامكم، مصدر الهامكم؟ لحظه دقيقه. شباب يدني فكره نار. شنو تنصح صناع المحتوى من الجيل القادم حاليا؟ لا ترد على أحد، اقعد ببيتكم وايد أحسن. اوكي. تحس ان الكوميديا العربية بالعالم ممثلة بطريقة سليمة؟ يا حبيبي قاعد نسجل، شباب قاعد نسجل. لا طبعا اتس نوت ويل ريبريزنتد اكيد، لان احنا العرب عندنا عاده خايسه اللي احنا ما ننشر غسيلنا قدام الناس برا، فكل انواع الكوميديا اللي نسويها عاشوا. يعني شايف فوضى، ناس بتدخل الحمام، ناس ناس قاعده بتتكلم على اسلحه يعني مفيش موضوع، يعني لا تخاف، ما في غلطه. ومطلوب طبعا انه يعني المونتير مش ساحر في الاخر، المونتير هو يعني بتجيب لي ماده وانا بشتغل على اساسها. ما عندنا مقابلات هنا، ما نسوي مقابلات. ابي تعطيني نصيحة حق صناع المحتوى. شو اقول له؟ اذا عندك سالفه قولها، ما عندك صم حليقك. بس يلا قول. اشمعنى اخترتوا يوتيوب كمنصة؟ مبينين هذول حاجيك. انما مش هقدر اعمل ماده من ولا حاجه. حاجيك شيل اللابتوب. هو الموضوع ولا حاجه، مفيش فيلم، مفيش حاجه. اشمعنى يوتيوب كمنصة يعني؟ اشمعنى مو يا الخراب؟ الأخيرة الشباب قاعد تجري، اشمعنى؟
حسيت في تجاوب ابدا منهم كلهم. شايف تسجيل يعني ماكو. طبعا سولفت مع المدير التنفيذي مالهم النجار. كل ما اسولف وياه اقول له يعني بروح اقابل مثلا بشار، بروح اقابل محمد اكوى، وما يقصر الريال يعطيني موعد معهم. اروح هناك بط ماكو شيء ولا شيء. اما مثل ما شفتوا بشار بالحمام حاط لي كرسي برا قاعد يقول لي سولف واسال اسئلتك وعادي وما ادري شنو. مو طريقه تعامل هذه ابدا يعني. محمد اكوى طالع لي بسلاح بيرميني. طبعا الاجوبه ما حصل يعني اجوبه منهم، واللي يعطيني اجابه ما لها شغل بالسؤال. الحين لما اوقف انا عند الشير لابس كذي راح تشوفني؟ يعني الوضع كان تعبان جدا. راح اغشك. شمري ما اعطاني وجه خير شر. ايش تبي؟ اتفهم الموضوع بس مو في موعد يعني بالنهايه، في موعد بيني وبين الريال سحب علي. اخر يوم كان مصيبه طبعا. اروح هناك على اساس عندهم يوم جلسه تصوير. روح حبيبي روح خلينا نشتغل. ما حد معطيني وجه. كل ما بروح اكلم واحد يقول لي تابع شوي. في ناس اشكره يا معود شي ما نبيك. اروح حق نزار ما يلاقيني وجه. هذا على اساس يعني المخرج مالهم رئيس الفريق او شيء يعني. تعاملهم معاي بطريقه جدا جدا مزريه. بس اوكي خلاص اوكي اخوي بس خلاص بس. طردوني يوم من الايام. يا جماعة المقابلة لكم ترى مو لي أنا. خلاص يا عمي والله لكم. اطلع برا. أنا قلت فريق الإنتاج سحبيده قناة جدة اللي قالت مو شغل هذا. فيوم كلمت القناة قالوا لي بس خلاص يعني ايش تسوي بعد؟ على خير إن شاء الله على خير. أنا كلها أسوي مقابلات، هذه أسوأ تجربة. ما ادري شلون ينتجون شغلهم كذي بهالتعامل هذا. شاب طاق الحين يعني صار له سنين الموضوع. يعني توقعت تسجيل انقط ولا شيء يعني. ليش يعني؟ لا هذيلي مو ناس واحد يحتفي فيهم. ما ادري يعني انت تحس ان هذيلي ناس يسوى واحد دقيقة. ليش يعني؟ لا ما انصح يعني. وهذول ما يناسبونا نهائيا يعني. عيب يعني هالشيء هذا. انا اظن انها مش فكرة كويسة، لانه احنا كمجتمع في طليطلة احنا مجتمع محافظ. في كتير من العادات والتقاليد ان احنا ما ينفعش نتجاوزها، وهم دول فاكرين ان هم هيغيروا مسار الكون، وان احنا فجأة هنبقى حتة من مكان تاني مش مكاننا، وعادات مش عاداتنا. فكرة مش كويسة، انا ما انصحش بيها بصراحة، وهتعمل لكم مشكلة. انا اظن كده. انتوا بهالطريقة قاعد تصنعون من الاغبياء مشاهير. طف